السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. اخر مره كنا وقفنا عند انواع الكولينج تاورز وتعرفنا على الاشكال والكلاسيفيكيشنز اللي احنا كنا بنتكلم عليها. النهارده ان شاء الله هنتعرض لدرجتين او حاجتين بتعرف اي كولينج تاور عندي، مهم جدا ان انا اعرفهم. اول حاجه عندي اسمها الرينج. الرينج دي هي فرق درجات الحراره ما بين اللي داخل للكولينج تاور واللي خارج منه، يعني هو بياخد عند درجه حراره كام ويطلع عند درجه حراره كام. طيب، التعريف التاني او القيمة التانية اللي احنا بنحتاجها اللي هي الابروتش دي اللي هي الفرق درجات الحرارة ما بين الهواء الويت بالب، درجة حرارة الويت بالب بتاعت الهواء الجوي، وما بين الخارج بتاع الكولينج تاور. طيب، الرينج عندي زي ما هنشوف التيبيكال بتاعه بيبقى حوالي 10 درجات فهرنهايت. ده ديزاين كونديشنز اكوردنج لشويه حسابات او حاجات اتعملت قبل كده. هتلاقي طبقا للاي اتش ار اي، اكيد طبقا للسرعات المناسبه جوه الكوندنسر بايبس والحاجات زي كده، اللي تقدر تحافظ لي على فيلوسيتي كويسه جوه الكوندنسر تيوبس من غير ما تبوظها. فبالتالي الرينج ده تيبيكالي كده تقريبا بيبقى في حدود 10 درجات فهرنهايت. تقريبا احنا معظم اللي بنستعمله بيبقى من 29 ل 35 سليزيوس، او ممكن بنتكلم من 85 ل 95 فهرنهايت تقريبا. طيب، الابروتش عندي اللي هو الفرق ما بين الميه الساقعه اللي خارجه من الكولينج تاور والويت بالب تمبريتشر. الابروتش ده بيفرق عندي او بيحدد لي كفاءه الانتقال الحراره او الافشنسي بتاعه الكولينج تاور نفسه. طيب، هو تيبيكالي كده بيبقى ممكن من 3 ل 5 درجات او على حسب المصنع طبعا، بس هو ده الرينج. ممكن نقول 5 درجات فهرنهايت، ده الرينج التيبيكال او الرينج العام. وكل ما يقل طبعا الابروتش ده، كل ما بقى الافشنسي بتاعتي احسن. كل ما انا الخارج بتاع الكولينج تاور بتاعي قرب جدا للويت بالب تمبريتشر، كل ما انا كده الكفاءة بتاعت الكولينج تاور بتاعتي دي بقت مناسبة او بقت احسن كتير عند نفس الكاباسيتي. يعني لو اتنين كولينج تاور بيدوني نفس الكاباسيتي، وواحد الابروتش بتاعه اقل، فبالتالي هو كده الافشنسي بتاعته احسن، وانا كده ببقى بشتغل بافشنسي افضل كتير. طيب، الكولينج تاور برضو في الانستليشن كونسيدريشن بتاعته، يعني لازم اخد بالي زي ما كنت باخد بالي من موضوع الاير كولد تشيلر، اخد بالي برضو هنا في الكولينج تاور ان انا ابقى سايب مسافات كافية ما بينه وما بين اي حيطة او بيلدينج جنبه، وما بين لو في سور او في حاجة في المكان بتاعي، او لو حتى حاطط كذا كولينج تاور جنب بعض، اخد بالي من المسافات اللي الهواء بيدخل منها. ولو في سكرين هنا زي ما بيوضح الصورة، مفروض ان هي تبقى 50% مثلا اوبن. طبعا الكونسيدريشن دي كلها لازم تتراجع كويس مع السبلاير او اللي انت هتشتري منه الكولينج تاور، بحيث تتأكد ان الدنيا مظبوطة والرصة بتاعتك على الروف مظبوطة من غير ما تأثر على الكاباسيتي او الافشنسي بتاعت الكولينج تاور. طيب، هنا برضو ريكومنديشنز لو انت بتحط مالتي سيل او كذا حاجة جنب بعض، فبالتالي برضو لازم تسيب مسافات كافية. طبعا هنا لو كذا سيل في نفس الوقت بتبقى الدخول بس من فوق وتحت، بيبقى المسافة اللي ما بينهم مش محتاجها. هنا بيبقى كذا سيل بيتعاملوا كأنهم كولينج تاور واحد، بس لو في هنا مثلا سيتس وهنا سيتس، فبالتالي بتسيب ما بينهم الويتس بتاع الكولينج تاور، وكذلك هنا. وطبعا دي لازم تتراجع according للسبلاير اللي انت هتشتري منه دايركت.